سبحان الله، زي ما احنا شايفين قدامكم دلوقتي. سبحان ربي العظيم. قصة التزوج ديت حاجة سبحان الله يعني. يعني الله سبحانه وتعالى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فاحنا بنشوف موضوع التزاوج ده حتى في الطيور وفي الحيوانات كده. سبحان ربي العظيم. طبعا يعني سامحوني ان انا بعرض لكم الشيء دي، ولكن احنا يعني عشان خاطر من باب العظة ومن باب التأمل في خلق الله سبحانه وتعالى. سبحان ربي العظيم.